برايكم لاحسن؟ على صعيد دول ايه؟ ولبنان؟ على صعيد الدول كلها اقتصاديا. ايه لبنان. في بلاد رح تشوف مجاعة، في بلاد حيكون الاقتصاد فيها يعني اوروبا، امريكا، اكثر بلد العالم شوف فيها كوارث وهيك امريكا. لبنان شو؟ في حرب؟ رح نشهد حرب؟ انفجارات؟ اغتيالات في. بلبنان في اغتيالات، لانه هلا كثير عم بيحكوا. انفجارات في، قلت لهم معك انا بقول. كورونا. ثلاث ارباع الاشياء اللي قلتها معك بالحلقات، اسم الله عليكم، تاخذ التوقع مني هيك. كورونا. رح نتعامل بال 2021 مع بس الكمامة والطهر، وحنعيش حياة عادية. هلا في تسكيرات بعد حتصير بعدة دول، بس اول 3 اشهر من السنة. برايك رح يمشي مفعول اللقاح؟ رح يعمل مفعوله؟ يمشي. ولا بصير خضة على اللقاح؟ لا يمشي حاله، يمشي حاله، بس مش كل اللقاحات اللي عم بيعملوها، مش كلها. أي لقاح أنت بتفضلي؟ أنا بفضل اللقاح اللي راح على السعودية، أنا رايحة آخذه هونيك. اللي راح على السعودية الفايزر؟ فايزر؟ ما بعرف اليوم أنا الألماني. أنا قصد إيه أنت رح تعملي اللقاح؟ رح أعمله بس بالمملكة العربية السعودية. أما هون ما حأعمل صراحة. تيجي بالأول. ما حأعمل، ما بوثق يعني. لمين بتقولي له انتبه السنة؟ من السياسيين، الفنانين، الإعلاميين، حدا بتقولي له انتبه هالسنة منا سنتك؟ رح أقول لك في رؤساء غير ماكرون بينصابوا بكورونا. غير ماكرون. ما بيخلصوا منه، ما عم بقول على ماكرون، عم بقول في ماكرون. رؤساء غير ماكرون منهم عرب؟ صحيح. صحيح. يخرب ذوقك يا ليلى. هيدا الضوء علي مخبيته اعطيتك. حكومة رح تركب بلبنان؟ حكيت انه مع احترامي انت قلتي رح يرجع سعد الحريري. صح. ايه. ورجع. بس رح يقدر يعمل حكومة سعد الحريري؟ أنا ما شايفة غيره بصراحة. ما بيعتذر. ما شايفة غيره. يعني ما شايفة غيره هو اللي بيمثل الطائفة السنية هو الشيخ سعد الحريري. مظبوط. دولار؟ مطلوع. بعد؟ لوين بعدك مصرة إنه بده يوصل لل أعطيتي رقم معي مرة. من فوق ال 10000. هاي أنت من فوق ال 10000. أنت من كذا وقت طويل. طيب ومصاري المودعين بالبنوك؟ أنا خايفة من شغلة إنه إن شاء الله ما هلا هن عم يسلموا على اللبناني على 3.5. 900. إن شاء الله ما ترجع 1500 يسلموا. رجعوا يسلمونا 1500؟ هذا إنسان. شو بتقولي له للشعب اللبناني؟ شو ناطرك بال 21؟ يعني إذا العالم كله مش مرتاح، حيكون إنه لبنان مرتاح؟ إنه ما في أقول لك بعصاية سحر ساحر إنه لبنان. بنطبع مع إسرائيل برأيك؟ هلا عم يحكوا على ترسيم الحدود، ما الحدود بدي أحضر لها. في شخصيات كبيرة رح ترحل من لبنان؟ أنا قلت معك إنه بشوف وزراء ونواب يستقيلوا واستقالوا. هلا بشوف إنه في شخصيات طبعا سياسية موجودة بتبطل موجودة بال 21. بتبطل موجودة بالسياسة أو بتبطل موجودة بالحياة؟ في منهم بالسياسة وفي منهم بالحياة. طيب لما طلعتي رديتي على موضوع لما قلتي له النيشان بدي اشوفك ختيار، اعتبروه البعض انه انت طلعتي لتردي على ميشيل حايك، انه ميشيل حايك قال له لنيشان انه انت ممكن تنتحر، طلعتي انت انه بحكم المنافسة بينك وبين ميشيل حايك قلتي لنيشان بدي اشوفك ختيار. لا مش مزبوط هيك، هذا رايي، هذا رؤيتي لنيشان مش اكثر، لانه بعرف انه نيشان ما راح يعملها، مشان هيك انا متاكدة انه ما بيعملها، ما بيعملها. طيب انت اذا بتشوفي مثلا حدا بده يموت ممكن تقولي له؟ لا انا دائما، انا مثلا وقت الرئيس علي عبد الله صالح قلت محاولة اغتيال له والاعمار بيد الله، وصار. انا دائما بقول الاعمار بيد الله لاني انسانه مؤمنة، بس لما بشوف شخص مثلا ما بقى حيكون موجود، مثل لما قلت انه شايفه اخرة رئيس معمر القذافي حتكون صعبة، قلت على التلفزيون وعنا الارشيف صارت، بس ما بقول موت، الموت لا يعلمه الا الله. لمين بلبنان بتقولي الاعمار بايد الله؟ هالقد؟ بنرجع بنقول وكل نفس ذائقة الموت يا ترى كلنا يعني سنة 2021 مثل حنفقد كثير شخصيات عزيزين على قلبنا. هذا اللي عم بقوله. لسيدة بتقولي لها هالسنة هي سنتك. حاج لبنان يسرى. يسرى؟ بلبنان هيفا، نانسي، نجوى. بتقولي لهم السنة سنتكم؟ بتعتبري العقوبات ممكن تنشال عن جبران باسيل ولا لا بال 21؟ في كثير غير باسيل جبران باسيل. بده يصير عقوبات غير اللي صارت؟ ايه طبعا. بعد اسماء مهمة؟ اسماء يمكن احيانا ما بيخطر على بالك من هالاسماء. في اسماء بدها تجي. مارسيل غانم شو بتتوقعي له؟ بضل مارسيل. يعني هو مارسيل بيبقى مارسيل غاية غريب مارسيل. ما في شيء، ما في شيء بيأذي مارسيل. ما في شيء بيأذي مارسيل ابدا. لازم نروح على مواعيد. رياض سلامة، رياض سلامة قبل شو بتقولي له لرياض سلامة؟ أنا بشوفه بيهرب شيء، ينتبه من كورونا، ينتبه على صحته. ينتبه على صحته. وعلى صحتنا، ينتبه على صحتنا وعلى مصرياتنا، ما بتقولي له؟ على صحتك مصريات. ايه؟ تقبضي منه لرياض سلامة أنت ليلى؟ مش ليش بدي أقبض منه؟ مش أنا بعرف إنه رياض تتسوقي له. تتسوقي له. بقول لك انتبه على صحته. بس هو ما سوقت له، أنا بالعكس. أنا حكيت مع هشام حداد على راس السنة إنه في شيء نقطة على رياض سلامة. تقبضي من الوزير جعبيل؟ يا ريت ما عرفني عليه بالأول. تتسوقي له للرئاسة. قبضت من مرسي، قبضت من السبسي تبع تونس، قبضت من مين كمان اللي بيجي رئيس؟ من طيب بتقبضي من الوزيرة ليلى الصلح دائما بتسبب لا، تربطني صداقة فيها، بحبها كثير، مش أكثر ولا أقل. ما في لا لا، بتربطني صداقة فيها، بحبها كثير. إلها شي دور؟ كإنسانة. إلها شي دور؟ ولا خلص؟ أنا لا، أنا بقول ليك أنا ما بغير توقعي تجاه الوزيرة ليلى الصلح. أنا بحب كل واحد بيعمل عمل إنساني. لا، عم نحكي سياسيا، إلها دور بعد ولا خلص؟ سياسيا ما انتهى دورها. ما انتهى؟ لا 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 لا. سمير جعجع بتشوفيه بالرئاسة؟ خلص طبعا. شو؟ بهالوضع هذا. ايه. سليمان فرنجية بعدك شايفتيه ببعبدا؟ له دور. بعدك شايفتيه ببعبدا؟ له دور يوم بعد بصير، بس ما بعرف.